السلام عليكم، كي دايرين احبابي؟ لاباس عليكم؟ جيتكم فيديو جديد كما وعدتكم. الفيديو اللي قبل من هذا اللي حطيت لكم قلت لكم منين نكون غادي نتغدى في هاد البليصه اللي غادي ليها دابا، غادي نشارك معكم الخريجه. هذا مكان فعلا انا دابا غادي باش نتغدى، وانا غادي نشارك معكم فيديو، غادي نشارك معكم حتى البلاصه واعره وزوينه بزاف. احنا غاديين دابا في الطريق. المهم ما عرفتش واش سميتها إيمي وزّار ولا ما عرفتش شنو سميتها، ما عقلتش على السمية، البلايص كندوز من حداهم ولكن ما بقيتش عقلت. المهم حنايا قربنا نوصلوا ليها وهانتوما مع الفيديو. حنا دابا وصلنا للبارك، حطينا الطونوبيل، انا صورت لكم البارك. ومن هنا فين كاينين القهاوي، كاين دابا تتغداي ديري الكوتي، المهم مسمن. كل مطعم محسوب على داكشي اللي بغيتي نتيا فيه. كاين صحاب كاسكروط، كاين صحاب الطواجن، كاين صحاب الحوت، صحاب المهم الطواجن شلايض وداكشي. المهم داكشي اللي بغيتي نتيا. اصلا مول البارك هو اللي كيوريك شنو بغيتي تاكلي وشنو هذا، وكينعت لك شنو بغيتي. صافي من بعد هنايا درنا واحد الطليله هنايا خفيفه ظريفه حدا البحر. هانتوما كتشوفوا عامر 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 عامر. مهم من بعد مشينا دخلنا لداخل البحر. المهم خليكم معنا فيديو، استمتعوا بالمناظر. بيس ليكم. البنات هنايا ملي كيقطعوا باش كيمشيو لجهه القهاوي، منين جينا حنا، الا بغيتي تطلع الفوق كتقطع من هاد البليصه هادي اللي كتشوفوا الناس كيقطعوا منها، وعاد تطلع الفوق باش تصور كلشي. المهم منظر رائع رائع. هاد البلاصه هادي اللي كتشوفوا الناس، دابا كاين البحر ولكن مع ديك غروب الشمس كيهرب، ما كيبقاش تما، يعني كتبقى الرمله. صافي هبطنا من الفوق، مشينا هنايا تمشينا رجلينا شويه. جيت القهاوي هادو. المهم حتى هنايا كاين واحد المنظر زوين ومقادين زعما داكشي. يا سلام، القهوات واعرين داكشي زوين صراحه. صافي من بعد ما ضربنا واحد الدويره هنايا حتى درنا الجونيت مزيان، عاد مشينا تغدينا. غادي تشوفوا معايا الغدا. دابا حنايا مشينا لهاد القهوه هادي اونفاس مع البحر، جنب البحر نيت، وكنصور غير من الجاج ديالها، كنصور كلشي كيبان تبارك الله، وبلاصه واعره. المهم صراحه انا هادشي عجبني بزاف. كانت هادي الغديوه، شديت انا سلطه و وسميتو شديت شلاضه، وراجلي شد الطاجين ديال الحوت. صافي بقيت انايا واخا حطوا الغدا وبقيت انا كنصور هادشي. صراحه هادشي عجبني بزاف، عجبني هاد المناظر، هادشي زوين صراحه. صافي من بعد ما تغدينا مشينا عاوتاني وبقينا كندورو حتى غربت الشمس. المهم هانتوما معايا غتشوفوا لا فيديو كلشي شنو فيه. المهم هنايا طلعنا عاوتاني رجعنا لهاديك البلاصه اللي كانت الفوق، بقينا جالسين فيها حتى غربت الشمس نيت على حقها وطريقها حتى الظلام. انتم غادي تشوفوا معايا البنات هنايا غروب الشمس اللي كيعجبها غروب الشمس. انا بعدا من كيعجبني غروب الشمس، ونبقى كنتامل فيه نشوف البحر. المهم هنا طاحت الظلمه. صافي هنايا غاديين، صافي مشينا. صافي صافي هنايا بدا كيبان لينا اكادير، وصلنا. يلا والسلام عليكم، موعدين الفيديو جاي ان شاء الله. ما تنسوش الضغط على الاشتراك باش يوصلكم كل جديد من قناه اذواق سليله. باي باي.